अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, आज अल्लाह की तौफीक और उसके फ़ज़ल से आप तमाम सुनने वालों के लिए एक ऐसा रुकिया रिकॉर्ड किया जा रहा है जिसके बारे में कई लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि आप इस हवाले से रुकिया रिकॉर्ड करें। और वो रुकिया कान के यानी सिमात के हवाले से है, यानी शैतानी मामलात की वजह से कान मुतासिर हो गए हों, सिमात मुतासिर हो गई हो, या कान के अंदर से पानी बह रहा है, या पीप आ रही हो, या इसी तरह सिमात के हवाले से कोई भी मामला हो, तो अल्लाह की तौफीक से इंशाअल्लाह इस रुकिये को पाबंदी के साथ सुनेंगे। अल्लाह की तौफीक और उसके फजल से इंशाअल्लाह कान के तमाम जितने भी मसाइल रहेंगे अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएंगे। बिस्मिल्लाह पढ़कर आंखें बंद करें, कामिल यकीन के साथ रुकिये को सुनें। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, 2 बजे की फ्लाइट है पाकिस्तान इंटरनेशनल। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह।
لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك.
بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك أذهب الباس رب الناس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما أذهب الباس رب الناس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أذهب الباس رب الناس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أذهب الباس رب الناس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الله الله ربي لا أشرك به شيئا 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 اللهم إني أعيذكم اللهم إني أعيذكم من البرص والجزام والجنون ومن سيء الأسقام اللهم إني أعوذ بك من البرص والجزام والجنون ومن سيء الأسقام اللهم إني أعوذ بك من البرص والجزام والجنون ومن سيء الأسقام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا مرضت فهو يشفين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين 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 قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها يخرج من
بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري. عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي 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 اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بدني اللهم عافني في بدني اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي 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 اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت. لا بأس طهور إن شاء الله لا بأس طهور إن شاء الله لا بأس طهور إن شاء الله لا بأس طهور إن شاء الله.